السلام عليكم. معكم القناه ديال اجونس ضرابي للعقار في مدينه الناظور. اليوم جبنا لكم العرض ديال واحد الشقق اللي كيتباعوا في مدينه السعيديه في واحد الموقع ممتاز قرابين على البحر، ميم با 5 دقائق على الرجل للبحر ديال السعيديه. هاد الشقق هادو المساحه ديالهم 85 متر مربع، كاين اللي فيهم جوج البيوت صالون حمام ومطبخ، وكاين 3 د البيوت صالون حمام ومطبخ. هنا غادي نوريكم في هذا الفيديو جوج ديال لي زابارتمون. هاد البارتمان الاولى اللي كتشوفوا معنا دابا فيها جوج البيوت حمام صالون ومطبخ، وفي النص ديال الفيديو غادي نوريكم الشقه الثانيه اللي فيها 3 د البيوت. كما شفنا دابا عاد البيت الاول والحمام، هنايا كاين الصالون ولا كويزين اوفير على الصالون، كويزين امريكان، يعني المطبخ مفتوح على الصالون، مطبخ مجهز. هذه عندها واحد البيت كبير على لا فاصاد، عنده الشرجم على لا فاصاد، والبيت الثاني عنده الباب والشرجم على الباتيو، كتستغل الباتيو بحكم انها جايه في الريد شوسي، وفيه بلاكار ام دي اف 3 ديال البيبان. هذا هو المطبخ، مطبخ مجهز عنده الشرجم على الباتيو. بالنسبه للمساحه راه نفس المساحه اللي كاينه في 3 د البيوت هي نفس المساحه اللي كاينه في الشقه ديال جوج البيوت، غير على حساب اللي فيها 3 د البيوت شويه البيوت شويه صغارين، اللي فيها جوج البيوت عندها جوج البيوت كبارين. هذا البيت الثاني هو اللي كيدي بلاكار ام دي اف كما قلنا، عنده باب وشرجم على لا فاصاد. بالنسبه لي زابارتمون دايز فيهم لانستالاسيون ديال تي في في البيوت كاملين وحتى في الصالون. واحد لا فينيسيون ممتازه كاينه في لي زابارتمون، جايين في موقع مزيان بزاف وكالم، موقع هادئ بزاف في مدينه السعيديه. بالنسبه للناس اللي كيعشقوا البحر ديال السعيديه، فهاد الشقق جايين في واحد الموقع معتبر قرابين على البحر، غير على الرجل، ما تحتاجش كاع السياره باش تمشي للبحر، ميم با 5 دقائق على الرجل انت في البحر. دابا غادي ندوزو نشوفو الشقه الثانيه اللي فيها 3 ديال البيوت وصالون حمام ومطبخ. بالنسبه للناس اللي مهتمين بهذا العرض هذا، ما عليهم الا يتصلوا بنا على الرقم اللي كاين في اسفل الشاشه، او يزورونا لاجونس ديالنا اللي كاينه في حين انا اقامه ايمن في الريد شوسي مدينه الناظور. هذا هو البيت الاول اللي كاين في الشقه الثانيه اللي كاينه في الدوزيام ايطاج، فيه الشرجم على لا فاصاد. البيت الثاني عنده بالكون كما كتشوفوا معنا هنا، وباقي الحمام والصالون والبيت الثالث والمطبخ. بالنسبه للشراجم ولا البالكون الومنيوم نوعيه ممتازه، واللي ريدو اللي فيهم الكتريك. هذا هو الموقع كما كتشوفوا معنا هنا، واحد البلاصه كالم نقيه بزاف وقريبه على البحر. هذا كما قلنا لكم اللي ريدو كاين الكتريك. هنا كاين الحمام، كما قلنا لكم الناس اللي مهتمين بهذا العرض هذا في مدينه السعيديه اتصلوا بنا على الرقم اللي كاين في اسفل الشاشه. وحتى نتوما اللي عندكم شي عقار في مدينه السعيديه بغيتو تبيعوه، ما تنساوش تتصلوا بنا على نفس الارقام. عاودو نذكروا بالمعلومات انه هاد الشقق هادو كاينين في مدينه السعيديه قرابين على البحر، 5 دقائق فقط، موقع ممتاز. كاين لي زابارتمون ديال جوج البيوت وكاين 3 د البيوت، كاين في الريد شوسي والدوزيام ايطاج. المساحه ديالهم 85 متر مربع، فينيسيون ممتازه، شراجم او لي ريدو شراجم الومنيوم، لي ريدو الكتريك، حاجه مزيانه بزاف، نقيه، باقي جديده حديثه البناء. وبالنسبه للاثمنه ديال البيع فالثمن هو 70 مليون سنتيم. الشقق فيهم 85 متر مربع، 5 دقائق على البحر، الثمن 70 مليون سنتيم.
فكنشكركم على المتابعة ديالكم الدائمة للفيديوهات ديالنا. كنتمنى من الناس كاع اللي كيتفرجوا فينا في لاشين ديالنا يتابوناو معنا في لاشين يوتيوب، حيت كاين بزاف د الناس كيتفرجوا ولكن ما دايرينش ابوني. كنشكركم مرة أخرى على المشاهدة ديالكم الفيديو ديالنا ديال هذا النهار، ونتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله بحول الله.